السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا شايفين انا صوتي واطي ازاي؟ بصوا موطيه صوتي جدا لان دلوقتي الساعة 3:30 الفجر، وعايزة اقول لكم اقسم بالله ماما في الغرفة اللي هي ايه جنب المطبخ على طول، يعني لو سمعت صوت الكركبة اللي انا هعملها دي هتقوم تذبحني. المهم ايه، قبل ما نبدا الفيديو نصلي كده على الحبيب. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. كمان ما تنسوش تحطوا لي اللايك يا جماعه والكومنتات الحلوه اللي زيكم. بصوا دلوقتي بقى بشارك معاكم جوع اخر الليل، كارثه كل يوم. بس النهارده بقى قلت لا هصور معاكم الجرائم اللي انا الجرائم حلوه دي الجريمه اللي انا بعملها كل يوم، بعملها كده في الخفيف، في ساندوتش جبنه مع عصير مش عارف ايه. النهارده بقى لا، انا عايزه اكل اكل، انا حاسه ان انا هفتنى والله العظيم. فمش عارفه، جاي في بالي بقى ان انا ايه، اعمل اشوح كبده، بس مش عارفه بقى هتنفع ولا لا. ده اللي في بالي، بس مش عارفه بصراحه يعني هعملها ولا لا. طيب كده نشوف كده ممكن نعمل ايه غير الكبده، او ايه اللي هنا اصلا. بصوا ده ايه ده؟ لا بانيه. بصوا كنت هعمل بانيه. بصوا في حاجتين. بصوا ممكن نشيل الطبق. بصوا الكبده، بس انا هقفل الثلاجه الفريزر. ممكن اعمل كبده، بس بصوا عايزه اقول لكم ان ايه، ممكن بصوا متجمده قوي. بصوا متجمده ازاي، ممكن ما تلحقش تفك، فممكن استبعدها. في بصوا برجر، بس مش عارفه هيكفي ولا لا. مش عارفه هيكفي ولا لا برضه. في نفس الوقت مش عارفه في فينو او كايزر ولا لا برضه، علشان هما كانوا لسه واكلين من البرجر ده، او احنا كنا واكلين من البرجر ده. بس ايه مش عارفه، هو الوحيد اللي ممكن لو حطيته كده في الزيت هيفك على طول. والله ده فيه تقريبا لا انا بحسب فيه حاجه مستويه. فمش عارفه اقول لكم اعمل ايه، رايكم اشوح كبده ولا اعمل ده؟ بس كده الساعه دلوقتي 3:30، لو قعدت اكتر من كده هتقعد وقت كبير لحد ما تفك، ولازم تفك عشان تتبل ولا كده، ولا مش عارفه ايه رايكم؟ خلاص بصوا هشوف كده، افكر مع نفسي وهرجع لكم اقول لكم انا قررت اعمل ايه. بصوا خلاص يا جماعه قررت ان انا ايه هعمل البرجر. بصوا هعمل يعني مش عارفه هو في كام واحده بصراحه، بس كده كده مش هاخد اكتر من 2. هو حلو قوي 2 تمام. ف خلاص قررت اخد اعمل البرجر تمام. هو اسهل حاجه بصراحه هتتعمل، مش هياخد ايه وقت، وهيفك على طول في الزيت، وفي نفس الوقت ايه مش هيبقى فيه بقى الصوت بتاع الدربكه بتاعت ايه اي حاجه تانية. فده كان اسهل حاجه. هشوف بقى في حاجه فينو او حاجه يتعمل معاه. لقيت كايزر. بصوا هنعمله باقل حاجه موجوده، يعني الموجود هنعمل بيه. تمام. نحضر حاجتنا، الكاتشب والمايونيز كمان. مش عارفه يتحط معاه ايه تاني. بصوا مش هعمله بالبيض ولا اعمله بالبيض، مش عارفه. في كابوتشا، لون كابوتشا كمان. بس تعالوا نشوف هنعمل ايه مع بعض، نحضر مع بعض. بصوا هي دي الحاجات اللي انا ايه هستخدمها دلوقتي. هشوف البرجر ده قد ايه. انا كده مش عارفه. على فكره البرجر ده يا جماعه معمول في البيت، اختي هي اللي عاملاه، ماما بتخليها تعمله لها. بصوا استنى اجيب طبق، بس انا هستخدم 2 بس.
انا ممكن كنت خدت واحد ولا اخد واحد مش عارفه. بصوا هما الاتنين دول اللي هستخدمهم. تمام والله قدرت اكل الاتنين تمام، ما قدرتش مش مشكله، ممكن الصبح افطر بيه. ثواني بس كده. بصوا يا جماعه المتبقيه هي واحده بس، قطعه واحده. تمام فهحطها مكانها في الفريزر. ولا كأننا عملنا حاجة. تمام بس تعالوا بقى نحمر البرجر مع بعض. يلا بقى نحط الطاسة كده. هو انا صوتي عالي يا جماعة؟ صوتي عالي؟ عايزة اقول لكم كله نايم مفيش حد صاحي. بصوا اهو هما شوية زيت صغيرين جدا بس كده. بسرعة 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 نعمل كده، نعمل كده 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 كده. يسخن الزيت وايه وانزل البرجر فيه. بصوا لازم الزيت يسخن جدا. عايزه اقول لكم لو الزيت ما سخنش جدا قسما بالله بيلزق في الطاسه ما بيطلعش، بالذات ان هي طاسه الومنيوم مش تيفال. بصوا هوطي عليه خالص. ولما عملناه من كام يوم كان كش شويه يعني. بصوا حجمه قد ايه بس صغر شويه. هحمر البرجر وارجع لكم تاني. تعالوا نحضر السندوتشات لحد ما ايه البرجر يخلص عشان ما نضيعش وقت. انا بحب اقص بالمقص عشان يبقى ظابط ظابط. حلوه ظابط دي. بصوا تحسوا ان الكايزر بصوا هو فك بسرعه والله العظيم. كايز يعني صغير قوي يعني ممكن يطلع اصغر من وحده البرجر اصلا. بس عادي بقى، ريتا بنتي هي اللي جايباه اصلا. تمام هستخدم دي تاني. حط اول حاجه المايونيز. بصوا وكتروا من المايونيز. بصوا انا بنسى نفسي ايه ده، في ايه ده قرب يخلص. بحب المايونيز قوي يا جماعه والله العظيم بحبه جدا. بصوا يا رب بس يكفي الساندوتش التاني مش مشكله، نخدم واحد والتاني مش مشكله والله العظيم. بصوا لو ولادي بقى ايه كانوا موجودين كانوا زمانهم دلوقتي عاملين لي فرح، هم اصلا ما بيناموش بدري. يا نهار ابيض. بصوا ده بصوا قربت تخلص بجد، ده بتطلع في الروح اصلا. استنوا يا جماعه هرجع لكم تاني. بصوا خلاص زهقت، هي تقريبا قربت تخلص خلاص. تمام بصوا انا بحب الكابوتشا جدا جدا جدا. عايزه اقول لكم بقى ان ماما بتقولك بتفتح شرايين القلب. انا هاكل دي اصلا. مش عارفه ازاي بتوسع شرايين القلب. ممكن هي نظريه مش هقطع ولا حاجه، هي زي ما هي كده هحطها. ايه رايكم؟ اهو والله يفتح النفس اهو من قبل البرجر ما يتحط فيه. هروح اشوف البرجر وارجع لكم. بصوا بقى يا جماعه لما اروق على نفسي والاقي لي كيس شيبسي بقى كده وبالملح موجود. بصوا تحسوا ان البرجر عايز يقعد 3 ساعات على النار مش عاوز يخلص.
وانا جوعت، جوع اخر الليل يا جماعه والله العظيم. شايفين كيش كيش حلو قوي الكيش. كيس الشيبس ده بكام؟ ب10 جنيه. شايفين؟ شايفين فيه قد ايه؟ والله العظيم. هو ده بقى بجد اللي اسمه ايه؟ غش تجاري. ده الغش التجاري يا جماعه. اه والله العظيم مش عارفه هيروحوا من ربنا فين. راح اشوف البرجر اللي مش عايز يخلص النهارده. خلاص كده بصوا، حمرت البرجر. شايفين كانت القطعة يعني كبيرة ازاي وصغرت ازاي. بس دوت ناتج على ان في دهون في اللحمة نفسها، لان البرجر بيتعمل مفروض من غير ما يكونش فيه دهون. فاهميني؟ بس كده. شايفين؟ والله العظيم ما مبهدلنا غير جوه اخر الليل. والشتا بقى عايزه اقول لكم يعني ضياع، ضياع ودمار. اوعى تقولوا لي ده كمان خلص، لا بصوا ما خلص، كتير كتير كتير. بس انا بحب بقى بصراحه بحب المايونيز اكتر اكتر اكتر. بصوا الساندوتش ايه رايكم فيه؟ يسلم ايدك يا بنتي يا هبه، يسلم ايدك. يلا بصوا بقى، بصراحه كان محتاج بيبسي بقى جنبه، بس ايه معلش مفيش نصيب، مش مشكله، المره الجايه. شايفين؟ ايه رايكم؟ اكل كده يفتح النفس من الاخر. بس بقى يا جماعه هو ده كان فيديو النهارده، جوع اخر الليل. بس كده خلاص، الفجر قرب كده يأذن، فهاكل واتوضى وايه، وان شاء الله يكون الاذان بس هيكون لسه فاضل شويه، ممكن ايه اقعد اصلي كده شويه ان شاء الله. بس كده اصلي وبعد كده انام، واقول لكم بقى تصبحوا على خير، مع السلامه.